خويا الغالي، ورس امي ورس امي ورس امي، مالا اذا برسمي باش تتفرج في الفيديو هذا من الاول للاخر، ورس امي مالا خويا الغالي ما تشحن كارت جوجل، ومع الاثبات مع كل شيء. باه تبع الفيديو من اول للاخر، بالثانية بالثانية بالثانية، والله يا الرجل ان شاء الله والله ما تشارجي. باه قبل الشباب لازم يبدا عندك راهو جوجل بلاي، معناتها ريقلوه باش تنجم تصب فيا، فهمت؟ جوجل بلاي امريكي. باه باش نبدو نشرحو بال détail الكل. باه خويا الغالي ما like واشتراك خويا الغالي، ذيك تعرفوها الناس الكل، فرحوني بك ال like يفرحكم ربي شباب. وش نعطيكم الاثبات يا الرجله من عند صاحبي 25 اورو، والله الرجله بعثها لي قال لي على الانستغرام. انا قلت لكم شباب كونتاكتينو على الانستغرام، راهو فما حتى متابعين شباب يبدا عندهم راي افكار ولا حاجات يعرفوها، نورني بيه شباب، قال لي نور بيه متابعينك يرحم والديه، ونعم بوزينكم يا احلى ناس والله بالرسمي شباب، لا ننساهولكم الدعم نتاعكم. باش شباب هو التطبيق باش تلقوا الرابط نتاعو يعني في اللوط. لا شباب والله نحبكم نتاعكم الناس الكل تمشي تهبطوا وتخدم عليه. والله تعرفوا بقداش شباب كارت جوجل؟ ب500 نقطة. باه انا عندي 123 شباب، عندي تقريبا 4 ايام معناتها نخدم، مش قاعد نخدم عليه شباب، والله لاني قاعد نخدم عليه. تطبيق قلت لكم كارت جوجل فيها 500. باه او كيف تسجل، تحط الجيميل نتاعك ولا بال numéro ولا اللي تحب عليه انت تسجل، تو يوريك هو، تحط اسمك وتسجل خويا الغالي. باه خويا الغالي شوف كيفاش، وعندك فازة باش تاخذ بها زاد النقاط اللي هي الواحد الامريكي هو هذا، وانا نزلته شباب باش تلقوا زاد كيف تجيب ال numéro يعني الامريكي وتحطه طول، ما فما حتى مشكل. هذه الفازة ما تشدش منك ثانيتين. باهي الفازة ما تشدش منك ثانيتين باش تعملك تاكتيفيه يعني وتحط. باهي نمشي نعملو كيفاش نلمو البوانات، البوانات عبر مشاهدة الفيديوهات وعبر تنزل تطبيقات يعطيك من 5 ل5 نقاط يعني، وتستدعي أصدقائك. باه عندك ال redeem شباب لهنا، فما برشا عباد تعرفوني قلت لكم ما تعرفش الفازة ذي كيفاش تجي ال setting وتجي لهذه الخانة الثانية وتنزل على هكا وتعمل accès وتولي تحسب. إذا كيفاش تعرفها؟ تجيك لهنا الفازة هذه سمور، تجيك وعندك 123 نقطة تولي تجيك غاديك، فهمت خويا الغالي؟ باهي شباب الجوجل بلاي توا موقفين شباب على خاطر ال quantité اللي عطوها الجمعة اللي فاتت يعني وفاتوا باش يزيدوا يصبوا يعني برشا quantité أكبر من هذيك شباب، خاطر هما التطبيق راهي زدنت عليه شباب فوق المليون، راهي من شخص مليون شخص زدموا عليه تقريبا في 3 جمعات فرغوها الدنيا. باهي شباب والله حبيت نوركم بيه كما نورني بيه اخويا ذايا، كما تشوفوا النقاط هاهما شباب كيف جمعتهم، والله ساهلين ما فماش ما اسهل منهم. تنجم تجبد حتى امازون راك تجبد بيه زاد جوجل بلاي راه اخويا الغالي. وهذه شباب هديه مني ليكم يعني، غدوه من بعد غدوه يرجعوا جوجل بلاي شباب، وان شاء الله الناس الكل تشارج يعني ما فما حتى مشكل. ونعم بوزينكم شباب، ما تنسوش ال like والاشتراك، راكم احلى ناس، الله يخليكم الناس الكل.